نتكلم عليه ونقول حنا الان في 1956 صوبت الجامعه وبدينا البطوله الاولى. مزيان، اش وقع؟ اليسام جوج الفرق فلتو الفرق ديال النصارى، بقاو اليسام والروش وجوجهم من الدار البيضاء، اليسام والروش نوار لعبوا البطوله ديال العام الاول 56 57 طاحت الروش نوار واليسام بقات. البطوله الثانيه 57 و 58 لعبات اليسام الذهب كله 15 مباراه. اللي وصلت 15 مباراه قالوا فروض، لقاو عليها فروض، خرق للقوانين، تحايل او هذا. على كل حال شنو لعب جا لعب من فرنسا فيها وما عنده شيء الرخصه ديال فرنسا باش يتحول للجامعه المغربيه. بس سبحان الله، قلت لهم الياسم قولوها لي من الاول وما تعطيوش الرخصه من الاول. علاش عطاتو الجامعه الرخصه ملي هو ما عندوش لوتوريزاسيون سورتي؟ هنا شبان بان الجامعه وكل شيء قالوا في ذاك الوقت، هنا بان بان الجامعه اللي كانت كتحكم فيها مجموعه وداديه واللي كانت كتحكم فيها الاغلبيه ديال حزب الاستقلال، والوداد داها حزب الاستقلال، ماشي هي مشات لحزب الاستقلال، داها حزب الاستقلال، هي اللي قامت بهذاك الشيء. وداك الشيء كان فضوح. علاش؟ لان دات اللاعبيه المخيرين ديالها بالخصوص ثلاثه، لان الوداد كانت عامره حتى هي باللاعبيه خصوص ثلاثه، دات البياض مدافع، ودات العربي الخطابي، ودات الله يطول عمره ابراهيم ولد بما الجناح الايمن. هو باقي عايش، راه وقيله في بوردون ساكن ولا شي حاجه. داتهم الوداد، عزات بهم الفريق ديالها. يعني هذا كله كنلخصوه مؤامره على اليسار باش دي لها الوداد اللاعبين ديالها. الوداد ما دارش ادماج مع اليسام، ولا الرجاء دار ادماج مع اسمه. الرجاء معلمين منا عندهم الناس ديال القانون، داروا جمع عام استثنائي باش ندمجوا، وداروا جمع عام استثنائي باش خرجت بحالها الاولمبيك وخلات لها داك المجموعه ديال النجوم الماهرين، اوزوكات، البكاري، على كل حال جريندو. هذا هو الواقع. هنا غادي نوقف وغنقول واحد القضيه. ارجو من الناس اللي كيتكلموا باسم الوداد يبعدوا على السياسه وعلى المقاومه وعلى الوطنيه وعلى الراحل محمد الخامس. الراحل الحسن الثاني لما المغرب قبل الاستقلال ديالو قال الوداد مع السلامه، عيط لهم، استضافهم، كل واحد خدا الخدمه اللي طلبها في الجمارك ولا في البوليس ولا شي حاجه. قال لهم انا ملك المغرب ولست، انا ولي عهد المغرب ولست ولي عهد الوداد. للموضوع بقيه. الى اللقاء. شكرا.